عليما قل ما عند الله خير من الله ومن التجارة والله خير الرازقين الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات والأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد فقد استمسك بالعروة الوثقى النساء ملها والله سميع عليم الله ولي الذين آمنوا يخرجونهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون أما يشركون বাচ্চা হলে কিছু হবে না টাকা নেবেন টাকা والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو